السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتساوي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد الطاوله ديال القهوه ولا الشاي اللي درتها على هاد الشكل اللي جات راقيه وجميله وعجبتني، وبغيت نشارك معكم اليوم هاد الطبله باش تشوفوا كيفاش صوبناها. الا بغيتوا تعرفوا يلا معايا ان شاء الله نبداو على بركه الله ونشوفوا كيفاش درنا لها. غادي نحتاجو لهاد جوج ديال لي صالادير اللي اناء اللي تنديرو فيه سلطه ولا الفواكه ولا المهم اللي خديت منه زوج انتما تشوفوا، والقطر ديالو اللي غادي فيه 30 سنتيم. هنايا هذا اللون الفضي اللي غادي نصبغ به هاد لي صالادير، هاد الاناء هذا اللي غادي نصوب بهم ومن بعد حتى ينشفوا. هادو دو فاز مزهريات اللي ارخص ما كاين في ايكيا، اللي اقل من ان نورو، اللي خديت منهم زوج اللي تاهما غادي نستعملهم. هاد الحبيبات هادو ديال هاد الزاج ولا المرآة المهرسه مكسوره حتى هي من ايكيا. هذاك الغراء الابيض اللي تنلصقوا به دائما، عادي الغراء الابيض لعدة استعمالات للأعمال اليدوية. إذا غادي نبداو على بركة الله. غادي ناخد المزهرية وغندهنها بهاد الغراء، وتبعوا معايا الطريقة شنو غادي ندير. اذا غادي نستمر على هاد الطريقه حتى غادي نكمل هاد جوج ديال المزهريات اللي غادي نصوبهم على هاد الشكل كما شفتوا، وتنخليهم ينشفوا، لابد انهم ينشفوا. ومن بعد وديك حتى يلصق مزيان، ومن بعد عاوتاني غادي نعاود للمره الثانيه. غادي نعاود الفراغات اللي كاينين، وحتى هكا كنخليه هكا حتى هو زوين لانه الزاج ديالو تيعطي ديك اللمعان حتى هو. اذا هنايا غير باش غادي نثبت ديك القطع، ومن بعد عاوتاني غادي نخليه ينشف، وعاوتاني غادي نعاود بالغراء من الفوق باش غادي يلصق عليه ديك القطع باش ما يبقاش يطيح كل مره. المره اللي فاتت درت ديك الفيرني، ولكن ماشي لابد من الفيرني، نقدروا نرجعوا نوليو نديرو هاد الغراء من الفوق لانه هو اللي غادي يثبتو مزيان. اذا غادي نستمر على هاد الطريقه حتى غادي نكمل ونخليه ينشف ونرجع لكم. اذا غادي ناخذ هاد لي صناديق اللي جاو على هاد الشكل. اذا غادي ناخذهم، نبدا بالاول. غناخذ هاد القطع ديال الموزايك ديال المرايه، انتما تشوفوا بحال المرايه. هذا سي دي بيرل اللي تنجبروه متواجد دابا بكثره في هاد المناسبات، في هاد الايام ديال راس السنه. اذا غادي نديرو انا على هاد الشكل. انا بغيت نستعمل هذا، وانتم تقدروا تستعملوه تعوضوه باشياء اخرى، يا اما تخليوه هكا يا اما تعوضوه هاد لي بيرل دوروه كله، واما تستعملوا حاجه اخرى كبديل. اذا هنا غادي نستمر على هاد الطريقه، وغادي تشوفوا انني غادي ندورو كله على هاد الاناء هذا حتى نكمل.
واللي بغى هذا الموزايك هذا اللي سنستعمل انا، غادي تجبروه في صندوق الوصف اسفل الفيديو، وغادي تجبروا الرابط منين شريته. وانا تندير هكا هاد الطريقه هذه، انني تنخلي ما بيناتهم، لان باش هذا هو الشكل باش غادي نكمل باش ما يجيش عوج. اذا فرقت هكا، قسمت على قطع، ومن بعد بقيت نعمر الفراغات ما بيناتهم. هنايا تنوريكم هاد لي بيرل هادو، هاد اللولي هذا اللي غادي نزين به في هنايا، لان باش ما يبقاش باين ديك التلصاق ديال ديك الموزايك. اذا غادي ندير للفوق وغندير لتحت. شوفوا الطريقه معايا. وهنا تنوريكم انني غادي ندير في اسفل هذا الاناء هذا اللي غادي يجي على هذا الشكل، غادي نديرو كله من التحت باش غادي نزين به حتى هو. ها هو الشكل ديالهم بزوج. انتم شفتوا كيفاش جاو على هذا الشكل. هادو هما نشفوا حتى هما. اذا ها هو الشكل ديالو. هنا اللي غادي نبدا غادي نلصق المزهريه، وغادي نديرو فوق ديك الصلاديه ديك الاناء، وهي اللي غادي تكون القاعده ديال هاد الطبله. هنايا تنوريكم هاد الكلو، هذاك الكلو اللي تيصلح اننا نلصقوا به، مكتوبه فيه كلو فورت. اذا نلصقوا به اشياء بحال ايهو، تنظن ان ايهو كلشي تعرفوا. وهادو الشكل ديال هاد الغراء هذا، لانه فيه جوج تيداروا بعضياتهم ونخلطهم. غندير شويه من هذا وشويه من الاخر، لان واحد دوغسيسور وواحد غيزين. اذا غادي نديرهم بجوج، واحد تيقصح الغراء. اذا غادي نخلطهم بهاد سباتول، غادي نخلطهم شويه حتى تيرجع اللون ديالهم ابيض، هو شفاف ومن بعد تيرجع بحال ابيض. وغادي ندهن الجانب ديال هاد المزهريه اللي غادي يكون غادي جربته من قبل. هنايا وليت تنستعملو لانه باش هكاك غادي يكون، وغادي نساعد بمسدس الشمع لانه تيسرع التنشاف. اما تقدروا تستغنوا على مسدس الشمع، ديروا غير الجلو. اذا هنا حطيت المزهريه، ومن بعد غادي ديك الفراغ اللي كاين في ديك القاعده غادي نعمرو بهذا البيغ، غادي ندور به، غندوروا عليه كله. وهنا كما لاحظتوا ان المزهريه لاصقه مزيان. هنا غادي ناخذ هذا الصندغيه اللي غادي نحيد لها الفوقاني ديالها باش غادي نستعملها. غنستعملها فوق هاد المزهريه. اذا ناخذ هذا الغراء هذا، غندير من الفوق، وغادي نساعد بمسدس الشمع، من بعد غادي نلصقها.
وهنا تنوريكم ديك الفراغ اللي كاين، لان كاين فراغ اللي غادي يبقى ما بين ديك الصندغيه وديك المزهريه. اذا غادي عاوتاني غادي نزين بهاد اللولي، بهاد لي بيرل. كما لاحظتوا الشكل ديالو هانتوما، حتى قابض مزيان لاصق، ما كاين حتى شي مشكل. اذا هاد الغراء هاد الجلو راه مزيان اللي تيلصق في واحد القوه، راه معروف في اي بلاصه تقدروا توجدوا. ماشي لابد هذا الشكل، ولكن فيه اشكال. اذا غادي نستمر، غادي ندير المزهريه الثانيه فوق ديك الصندغيه، وغادي نستمر في التزيين بديك لي بيرل. هانتوما كما لاحظتوا انني كملت. دابا غادي يبقى لي القطعه الاخيره ديال ديك الاناء اللي غادي نلصقو فوق هاد المزهريه. بعد ما كملت هذه الصينيه، كما لاحظتوا انها فيها هادو ديال الحديد. هذه كنت شارياها انا من اكسيون، اللي قدامت شويه وبغيت نستعملها لهاد الطاوله هذه. اذا غادي ناخذها وغادي نزينها بحاجه اخرى، ما غنخليهاش بديك اللون الابيض. غادي ناخذ هاد القطع الصغار ديال مربعات ديال المريح، حتى هما اللي شويه هما كبار، حتى هما تيتسموا موزايك. حتى هما غادي نديرهم على الدوره ديال هاد الصينيه. اذا غادي نستمر، غادي تشوفوا الطريقه باش غادي نلصق. اذا غادي نستمر حتى غادي نكمل هاد الدوره ديال هاد الصينيه. والقطر ديال هاد الصينيه راه 34 سنتيم. اذا غادي نكمل هاد الدوره كلها وغتشوفوا الاخر كيفاش غتجي. وانتم تشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الطاوله كي جات. ما بقى لي الا غادي نحط على الفوق منها هاد الصينيه. عندكم اختيار، يا اما تلصقوا هاد الصينيه، واما تخليوها متحركه. تقدروا تحيدوها تخليوها متحركه وتحطوها من الفوق بهاد الصينيه. وحاجه اخرى، اذا عندكم الاختيار، اذا انا تنوريكم انكم تقدروا تلصقوها وتقدروا تخليوها بلا ما تلصقوها.
وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الطاوله اللي تتشوفوا. جات راقيه وجات جات جميله وجات تحفه، وانا عجبتني وفرحت بهاد النتيجه اللي خرجت، اللي صوبت بها. اذا تنتمنى كما عجبتني انا، تنتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وراقكم. والى عجبكم الفيديو تنتمنى انكم ديروا اللايكات باش تشجعوني. وبالنسبه للجداد لاول مره يشوفوا القناه، ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر، وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم، ولا كان شي اقتراحات حتى هي اهلا بها. وتنفرح بالتعليقات ديالكم لانها كلها محفزة، وكلها تتعطيني واحد الشحنة إيجابية. وبارك الله فيكم، وإن شاء الله نتلاقى فيديو آخر بإذن الله. ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.